مير نادي زيد. الله يحفظك عبد الحميد. ها فلفله كاينه عندي. احسن حاجة في هذا السوق هذا هي هاد الراهي هذه. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانين؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كنتواجدوا في خميس زيمه. هذا السوق الاخوان كيتواجد في الشماعيه. تالينا خويا الخروفه، تبارك الله. السلام عليكم. شحال خديتيها؟ 43، تبارك الله. العيد ان شاء الله، الله يسخر لكم. كي داير؟ اش دير السوق؟ ها شوية كاين الثمن ولا بينو وبين ياك اللي تزكاو نقلبوا نشوفوا احسن خروف نقلبوا لكم. هذا هو السواق، الله يعاودك. انا كنقول ليه البوردو. نشوفوا واحد الخروف شاري واحد السيد، شوفوا بشحال خداه. كي داير؟ بخير؟ كدير. حميري. الله يحفظك. تحمري ولا حميري؟ حميري. حميري. هذا كنت بغا تبيعو ما بعتوش ياك؟ شحال باغي فيه؟ شحال باغي فيه؟ ما قنعتكش؟ 38 مليح تبارك الله. وشحال باغي فيه؟ شحال باغي فيه؟ 40000، مليح تبارك الله. وتاني هاد الخروفه اخويا، تاني هاد الخروفه تبارك الله. دينا ب 11. 11000. واش بان لكم الخوت الخروفه ب 11000 غالية ولا رخيصة؟ شحال ديال الدحيج هذا؟ شحال ديال الدعش؟ ها؟ شحال دابا هذا؟ شحال داير هذا؟ 40000 ياك؟ 40000 تاخذوا هذاك؟ ها؟ 58. تجدير السوق المعلم 53 جملة. شحال باغي؟ 60000. مرقد بان من هنا نيت من الشماعيه هذه. عبده الله يسخر لك اخويا. خوت كما كتشوفوا الشماعيه فيها اكثرية الخرفان الصغار. طيبوا على العود توما. ها انتم الاخوان الراية تبارك الله، داكشي دمو على خده. هذا راه كيطيب على العود هذا المعلم. الراية ديالو بوعكات اللي كطيب على العواد. الكركاع اللي بالعظم. انا وش الجر. الله يحفظك ليا. كيداير؟ كنسمع. بخير؟ بخير. مزيان. هاي فيناي هاي مشكا قول لي. مشكا. ما ياكل مليح اللب ولا قول لي. ها ها ما كاين المليح قول لي. المليح هذا بوعكاز بارك الله اللحية، الله يسخر لكم. هاي فينا ها اللي بغى الراي يجي الحاكم بوعكاز. ها لا صحبة ولا عشرة بيناتنا وحرقوني بالنار، لا من الله مرحبا ولا من العبد حسال. الفلفل هذا. كراميل هذه كراميل. ها؟ كراميل هذا. سميتو؟ كراميل. الكراميل فيه الشوك؟ لا. نذوقوا منه. هاز يا دوره في السوق. 10 درهم ديال الحولي تغداو فيها اربعة الناس. بلادك. ها؟ جيتي بلادك. جيت لبلادي ياك؟ الله يحفظك. دير حراك. يرحم والديك. انا كون نجي عندكم نخلص. هذه لا جبتيها. مير نادي زيد. الله يحفظك عبد الحميد. ها فلفله كاينه عندي. احسن حاجة في هذا السوق هذا هي هاد الراهي هذه. بسم الله. تاكلي. الله يعطيكم الخير وليدي، ما كناكلش الملح. ياك. ها. ما كناكلش الملح وليدي. ياك. الله يعطيكم الخير وليدي، انا طالبه لكم وليدي الربح وهاد العوافي. يعني هاد العيد ان شاء الله عاونوني على خرية وليداتي، الله يخليك لينا. ياك. هي وليدي ما عنديش. عندك شي تليفون؟ ما عنديش وليدي، ما هديتوش حتى لهاد الخميس ونهز وليدي. عندي وليدي اليتامى، الله يجعل كذا ربي يحفظك وليدي. كان عندك نمرة التليفون نحط، كان عندك النمرة نحطها لك يتعاونوا معك شي ناس. اي انا قلت لك الربح وليدي، انا الخميس يجيبها لك هنا، لكن انت جيتي ولا ما جيتش؟ ما نكونش هاد الخميس ان شاء الله. ها؟ ما نكونش ان شاء الله هاد الخميس. فيكي حتى كنكون ديما هنا وليدي. ياك. حدا عبد الخالق هنا كنقعد على كلشي تما كنترزق على اليتامى. صافي باش. شحال داير لك شي ما دايرة؟ طالبه لوليدي الربح، بغيت وليدي عمرو ما يدخل. ياك وليدي انا بديتك هنا في العيد ولا شي حاجه. ان شاء الله لقيتيني والله الا مرحبا. الله يسهل عليك. الله يخلي لي وليدي يا ربي. آمين. انا طالبه لك الربح. امين امين. كون مرحبا بك في بلادك. نشارك معكم من حوطه. مرحبا. كون كبايا. هذا بعد منه راه ما خدامش. علاش؟ قول. لا لا مع زين. زين ولا خدام. دابا كتبيع 10 دراهم الدرويش اللي غياكل. غادي دير خمسة الناس دراوش، فهمتيني؟ خمسة الناس دراوش، ها هي الدريه ياك، خمسة الناس دراوش، كل واحد يعطي نفسه غادي صافي. انا قلبك صافي صافي المعلم. هيا سعيد مرحبا بكل شيء ديال خويا. خمسة دراوش، خمسة طباشر. خيطوني. صافي يلا سير، الله يعاونك. السلام عليكم. مولا دخل، مولا دخل، دخل والله ما صور. قرميشه، شوف قرميشه، شوف مولا دخل. شوف قرميشه، شوف. لا والله الا واعر داكشي. مولا دخل. الله يديم الصحة. صورينا مولا دخل تزع. ما كنصوروش العيالات. لا لا بورسعيد، يا بورسعيد. هادو الخوت راه تغدينا عندهم، راه كاينين في اسفي، وهادو كل عام كنجي كناكل عندهم. الصراحة كيكبروا بيا والله العظيم، والحوت جديد هكا تبارك الله. الكرامة انا تما على خاطر مسكينه شي كي خارجه مشكه شتيها مقرمشه. التحدي ديالنا هو ناكلوها من المقله ياك، نديروا لها بحال هكا. بسم الله. ذوق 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 جديدة. أولي أولي غير من المقلة. عدالي عدالي. عبدالي من أجي. اسفي سيدي العميد. ديك المرة اللي جيت ما طيبتش. لا. والله ما جيت. لا لا كاك تضريه. الله يطول عليك. الله يحفظك الله يحفظك. صادق. شحال ديال الكويتينات؟ 40 درهم. الحوت الابيض. الله يحفظك. هذيك الشيء اللي قلت لهم غندير لكم فيديو حيت متبعيني وكيتفرجوا فيا. وتحية هو السرباي الله يعمر هذا الرقم، كل من رقم اللي كتواجدوا سيدي بوزيد. الرقم شنو هو؟ رقم 4. الحاج مصطفى. الله يعاونكم، الله يسخر نعميم، الله يحفظ ليا. الله يحفظك. عاود بلاد الثلاثة والربعة والخمسة. ياك ثلاثة والربعة والخمسة، ولكن القهوة في الرقم هذا. الحاج مصطفى الله يخلف عليك. ها انتم جيو واحد الحاجة، الرقم شحال قلنا؟ جيو الرقم 4 هاد الحاجة ونلقاو واحد الباب والله العظيم لا عنده داك الشيء هادي. والرسيون 40 درهم ياك. انا خديت الخوت 10 سيونات، حنا ثلاثة الناس، ولكن مشينا ناضين. الله يعطيك الصحة والله يعاونك الله يسخر. صراحة جيو كلوا الحوت والله العظيم الاستقبال واعر هاد الناس صراحة. الزنفارس نشوفوا كي داير باخ باخ باخ. هادي شنو هو؟ هذا هو السنور ديال الوادي. هو الصنور ديال هو السنور ديال الوادي. الدغميره. كتعجبني اخويا انا الجليده ديالو. ياك. السنور غير الجلدة. دير شي ضريبة. هاي شوف الزبيب من الفوق ولا مولانا. بسم الله قلتها. قلت لي عسير. قلتها واحد. مشغولة منك عسير. ها؟ قلت لي بسم الله بسم الله. بسم الله. هذا عسير تفضل. مخماخ.